السلام عليكم خالتي خياتي، مرحبا بكم كالعادة والعوايد عند خوكم. مرحبا وسهلا. الحانوت وين جاي؟ جاي في الشبلي، بلديه شبلي، مقابل مدرسه بورزاق الباجر. كاين زوج ابتدائيات، واحدة يعيطوا لها مدرسه البنات والثانية يعيطوا لها مدرسه الذكور. مدرسه الذكور هذه اسمها بورزاق الباشير. حانوتنا راهو مقابلها en face، كاين l'enfant تاع دراري صغار وكاين حانوت تاع ال femme تاع النساء. مرحبا وسهلا بكم. اليوم عندنا شوية بضاعة جديدة، bien sûr نورو الخاوتي. عندنا الموديل هذا بسم الله ما شاء الله، صراحة ما صراش ال prix تاعها مازال ما صراتش. بضاعة تركيه ب les tailles les couleurs غير القاصح، حكمها لي بالفوق من تحت. خدمناها جاو ليها البارح حوسوا عليها ما صابوا شوية، راهي دخلت اليوم بكمية لاباس بها. كاينه حاجة برك خاوتي خياتي، les clients تاعنا normal عادي مفاهميننا ويعرفوا العقلية. les clients اللي يجونا من البعيد وكاع، اختي العزيزة عجبتك شي حاجة ولا ديري غير capture d'écran، خاطش تجي للحانوت. نقول لك كيف انا نخدموا بضاعة هذه، زعما رانا سطاليناها في الماركة، سطاليناها في الماركة غير باش نديروا لها فيديو برك، فوق نحوها الماركة تجي الحانوت ما تشوفيها. تسمى لو كان ديري capture d'écran تجيك ساهله. هذا واش كاين، دخلي للحانوت قال عطوني هذا الموديل تجيك ساهله. عندنا les couleurs بسم الله ما شاء الله ب les tailles 50 mille اختي العزيزة، سوما ما تزيدش تتعاود هذه، ما تزيدش تصرى. شوف les couleurs غير القاصحين، les couleurs غير شابين ب les tailles، bien sûr بضاعة تركيه بزاف شابه. شوف bleu nuit تاعها، دخلنا هذا ال motif ودخل هذا ال motif. 50 mille، 50,000. عندنا بيستي شورت بسم الله ما شاء الله. عندنا الموديل هذا يجي بالبيستي، شحال السومه؟ شحال؟ 40,000، 40 mille. دارت. عندنا هذا ال motif 40 mille. les couleurs تاعو واش دخل فيه؟ شوف نوريكم غير les couleurs برك. عندنا دخل فيه الموطات هذايا، دخل فيه هذا جاي ال gris بال noir، عندنا الغوش تاعو bien sûr وال jaune كيف كيف. السومه تاعو 40 mille. même هذا الموديل كيف كيف، راهو كيف كيف، السومه تاعو 40 mille، 40,000. عندنا موديل واحد اخر l'Afrique، هذه l'Afrique موديل اختي راهي دايرة حاله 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 في الفيسبوك. شيك الخدمة ليك الخدمة ليك الخدمة ليك الخدمة. بضاعة رانا نقولوا فيها ونعاودوها، هذه كامل تركيه بسم الله ما شاء الله. تشوف les couleurs تاعها، تشوف مخدومة خاطر في الماركة ما تبانش، راكم تعرفين مستيكينها وكاع مخدومة بالشراشف. voilà شوف كيف جاية وطويلة، ما تجيش قصيرة كيما خدمناها البومه جات قصيرة، هذه جاية طويلة بزاف بزاف شابه. هذه دارت 80 mille، بضاعة تركيه رانا نقولوا 80,000. les couleurs تاعها كيف كيف غير القاصح. voilà هذه جاية standard ياك لباسه ما شاء الله 80 mille. عندنا ال motif هذا كيف كيف بيبسي، بيبسي بيبسي لا لي كيف جاية طويلة ماشي كيما الاخرى جات قصيرة. احكمها لي من فوق لتحت، جاية بشراشف bien sûr، احنا رانا حاكمينها برك باش تخرج sur taille. السومه تاعها كيف كيف 80,000، 80 mille. les couleurs تاعها voilà دخلت فيها ال jaune تاعها، دخلت فيها هذه جاية في ال rose وال noir تاعها. عندنا تاع نكملو تاع 50 ونروحو للداخل. هيا نكملو تاع 50 ونروحو للداخل. خاوتي خياتي partager اذا بغيتو زعما باش نوصلو عدد كبير من المشاهدة، ماذا بكم تعاونونا غير بال partage برك. هذا واش كاين. هادو كامل 50 mille، 50,000 اختي. عندنا فيهم بزاف les motifs، بزاف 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 les motifs، كلش ب50,000. ارواح شوف حبيبي ال salopette، salopette هذه عندنا ال motif هذا وعندي motif واحد اخر وداخل دوك نوروه. السومه تاعو 140، في les couleurs تاعو كامل فيه. بيجاما اختي العزيزة، عندنا بيجاما ليك هذه السومه. شوف السومه تاعها هذه اليوم وما تعاودش، ال prix هذا ما تزيدوش تسمعوه ni عندي ni عند واحد اخر. بيجاما تركيه في ال coton باش نتفاهموا، في ال coton السومه تاعها 60,000. عندنا فيها البونطالون، عندنا فيها ال pantacourt تاعها، les couleurs تاعها جات مخلطه بزاف. bon عندنا بسم الله هذه جاية في ال bleu nuit، عندنا فيها ال rose، ال bordeaux جاية، هذه جاية رايحة في ال saumon، هذه في ال pantacourt 60,000 اختي العزيزة، 60,000. les couleurs هذه جاية في ال gris، هذه جاية شوف بوردون بالاخر بال jaune، فيها ال bleu تاعها، فيها هذه الموف 60,000، 60 mille. اروح شوف حبيبي عندنا هذه كيف كيف. هذه ال modèle presque كيما اللي خدمناها الضربة الاولى تاع 50، ياك ماشي شوية différent، جاية مخدومة بالشراشف كيما كتشوفي فيها، هاي هكذا تبان خير. هذه دارت 60,000، 60,000 عليك. كيف مخدومة ب les tailles، bien sûr bien sûr les tailles، بضاعة تركيه اختي العزيزه. السومه تاعها 60,000، 60,000. نروح تشوف حبيبي، عندنا الموديل هذايا في ال trois pièces، مليح في ال trois pièces، pantalon peignoir تاعو ça va، ماشي طويل حتى لتحت، ياك ça va مليح. شوف اللي هنا جاية بالدونتيل، يديها manches longues بال dentelle، حاجة في جينيكا، la marque معروفة تركيه في ال original، حاجة بزاف شابه. السومه تاعها دارت 250,000. عندنا فيها les couleurs، فيها les motifs. bon هذا الموديل نفسه لو ثم عندنا هذا الموديل ما يجيش transparent في اليدين، même ال peignoir تاعو يجي شوية طويل، بيستي، بضاعة في التركيه، حاجة ما حصلتش ب les tailles bien sûr. عندنا الموديل هذا في les grandes tailles، كيما راهي في الصورة كيما راهي في الداخل. voilà هذه في les grandes tailles، السومه تاعها كيف كيف 250، بضاعة تركيه، la marque تهدر على روحها. عندنا هذه tigre بزاف بزاف حطه، bien sûr ب les tailles، هذه رايحة في ال grande taille، كيف كيف 3 pièces، peignoir تاعها كيف كيف شباب ما شاء الله. عندنا واحد البيجاما ثاني دخلت جديدة ما شاء الله، بيجاما راك حطيناها ما عندنا هذه salopette، عندنا واحد البيجاما، عندنا ال motif هذا كيف كيف 140، les couleurs تاعها كامل متوفرين. دقيقة، عندي واحد البيجاما نلبس عليها. دخلت واحد البيجاما، les clients تاعنا، كاين les clients موصيني على بيجاما حاجة شابه في ال original. دخلوا deux motifs بزاف شابين. محمد من النور جاب لي ربي، تشوف ما توجدوا السلعة قبل. ماشي هذه، ماشي هذه، هذه اصبر شوف. voilà شوف غير l'emballage تاعها، l'emballage تاعها يعطيك اخبار في ال original، حاجة بزاف حتى الناس تبيع فيها 240، 250، 190 الف في ال original. بيجاما كي نقول لك اختي العزيزة تلبسي هذه les clients يعرفوها، اللي يحبوا حاجة شابه. عندنا هذه كيف كيف تبان مليحة ثم كيف كيف la matière تاعها بزاف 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 حطه. ومرحبا بكم، يعطيكم الصحه، بارك الله فيكم.